القانون التاسع: العقل عدو والخوف سلاحه. ما الذي يصنعه العقل بنا؟ إنه يفقد الأشياء بهجتها ويقودنا نحو الكآبة. فينسنت فان جوخ. قد يصعب عليك فهم المفاهيم المجردة عن الخوف والعقل في القسم الأول من القانون، لكن واصل القراءة إلى الأمثلة والمواقف لكي تستطيع الربط وتركيب الأحجية. العقل هو كالآلة محكمة التصميم التي تهدف إلى الحفاظ على الكائن البشري من الخطر لحمايته في ظل عملية التطور، ونظراً إلى كون الأخطار البيئية الخارجية تقل بشكل تدريجي في عالمنا المعاصر. أصبح العقل يعمل على حماية الصورة التي نعيش بها أمام الآخر وأمام أنفسنا، الهوية الذاتية، أي هو يحاول حمايتك جسديا ونفسيا، وكل ما يشكل تغييرا أو خطرا لن يعجبه وسيحاول رفضه لأنه غير مألوف، وسيستخدم الخوف كسلاح لكي تبتعد عنه أو تقاتله. قاعدة نفسية: نزعة البقاء هي وظيفة دماغية ضرورية، حيث يعمل العقل على حمايتك من كل ما قد يقتلك جسديا أو نفسيا، أي كل ما يمس هويتك الذاتية. تعرف الهوية الذاتية بأنها كل ما تربط نفسك به وتراه على أنه أنت، من معتقدات أو نمط حياة أو عمل أو علاقة. مثال: أنا طبيب مميز، رياضي رشيق، شريك مثالي، رجل شجاع، ومحلل استثنائي. أي شيء يمس هذه الصورة أو يهددها سيجعلني أحاربه وأخافه. لهذا تحدثنا في حالة الصورة بين الذات والآخر عن أهمية إسقاط الصورة أمام الآخر، وكون الصورة أمام الذات ترتبط فقط بالقيمة. كما يمكن أن يكون للشخص هوية ذاتية سلبية، مثلا أنا فاشل، ضعيف، عديم القيمة، وتكون هذه هي صورته عن ذاته. وعندما يحاول أن يغير هذه الصورة ويتغير إيجابيا للأفضل، سيعتبر العقل هذا التغيير تهديدا للهوية الذاتية وسيعمل على مقاومتها. يجب أن تركز هنا أن أي تغيير يطرأ في الواقع حتى لو كان إيجابيا سيشكل نوعا من الخطر، وقد يبدأ العقل بتفعيل المقاومة. عرفنا في فصل التطور العمودي والأفقي والمقاومة العقلية أن المقاومة العقلية قد تظهر على شكل تشكيك منطقي بالسلوك، أو مخاوف من القيام به، أو شعور باللا جدوى من فعله، أو حتى بالإجهاد الجسدي حين اتباعه. كل هذا لإرجاعك لما كنت عليه من سلوكيات ومشاعر وأفكار، وللحفاظ على الاتزان السابق الآمن. بوابة الواقع الوهمي. ما علينا أن نعرفه عن الخوف هو أنه قادر على خلق بوابة إلى واقع وهمي، ويستطيع أن يزجك في عالم آخر تحاك خيوطه وأحداثه من مخاوفك. الواقع الوهمي يكون وهميا بالنسبة لغيرك، لكن بالنسبة لك سيكون حقيقيا إلى درجة أن يخلق فيك أعراضا جسدية عضوية حقيقية. مثال: يخاف من أن يصاب بمرض الإيدز، يشعر بالخوف الشديد في علاقاته الجنسية ولو كان مرتديا الواقي، ولو كان مع شريك يثق به، يتجنب التقبيل الاجتماعي رغم علمه أن هذا الفيروس لا ينتقل إلا عن طريق الدم أو الجنس. يبدأ بملاحظة أعراض تشبه الإيدز، ويفحص نفسه كل 3 أشهر فقط للتحقق. يبدأ تدريجيا بالبعد عن مصافحة الناس، فربما أحدهم كانت يداه ملطخة بالدماء فينتقل له المرض. التحليل: لاحظ أن الواقع الوهمي بني من سلوكياته، ولما تصرف بالواقع بطريقة تؤكد أهمية الخوف وقيمته، صار وكأنه يضع أحجار بناء لتكبير هذا الوهم،
وكلما انغمس بالتفكير في الأمر تحفزت لديه سلوكيات أمان تبعده وتجنبه ما يخاف، ولكن تعظم من تأثير ما يخافه بالواقع، فتبدأ مساحة الواقع الوهمي بالتوسع في العقل، من كوخ صغير إلى بيت بطابق إلى فيلا إلى مبنى إلى برج. مثال: يخاف المواجهة والتعبير عن مشاعره، وفي بعض الأحيان يجد صديقه يتلفظ بألفاظ لا تعجبه ولا يدعوه لبعض المناسبات، لكنه يصمت. يفترض أن صديقه يتعمد إهانته، ويبدأ تحليل كل سلوكيات صديقه على أنه غير مكترث به، فيبدأ بالانسحاب من العلاقة تدريجيا بلا توضيح لما حدث. التحليل خلق واقعا وهميا بعقله مبنيا على افتراضاته الشخصية عما قد تعنيه سلوكيات صديقه. هذه الافتراضات بدأت ترتبط ببعضها بعضا وتجعله يرى الأمور في طريق واحد، وتؤكد له أن صديقه لا يحبه ويتعمد إيذاؤه، فتصرف بسلوك أمان وهروب وانسحب. لكن المشكلة تكمن في أن القصة الحقيقية قد تكون جدا مختلفة، والواقع قد يكون أن مخاوفه من عدم التقبل هي التي خلقت له واقعه. فربما لو واجه صديقه لربما أخبره بأنه لم يكن يعرف أنه لا يتحمل هذه الألفاظ، وبأنه كان يراه دائم الانشغال فلم يرد إزعاجه بهذه المناسبات. الرمال المتحركة وخيوط العنكبوت. كلما انغمست بتحليل مخاوفك والبحث عن حلول لها والتفكير المفرط بها، سيطرت هذه المخاوف على واقعك وعقلك، وسحبتك كالرمال المتحركة للغرق بها. كلما غرقت في خوف ما ظهر خوف آخر وآخر كالخيوط التي تكبلك. كلما حاولت الإفلات منها تعتقد الفريسة داخل خيط العنكبوت أنها بالمقاومة ومحاولة الإفلات ستنجو، لكنها تحتجز بشكل أكبر فأكبر. مبدأ التجاهل. من الضروري ألا تنساق مع أفكارك وتعمل على قطعها بمجرد ملاحظتك أنها ترتبط بالمخاوف، فالإنسان الواعي ينظر بشمولية للأفكار الرئيسية المتعلقة بالأمر، وليس للأفكار الجزئية التي يحاول عقله جره لها، ويأخذ قراراً على هذا الأساس. مثال: أخاف من مواجهة أبي بتدخله في طبيعة تخصصي واختيار زوجي لأني أحبه، لكنه كان ينعتني بأسوأ الصفات لأني لم أختر الطب كتخصص يجعله يفخر أمام مجتمعه، ووافقت على الزواج من شاب من عرق مختلف، وهذا يمس بصورته. صارت تدور بمخيلتي أفكار كراهية اتجاهه، وأتخيل نفسي أصرخ في وجهه وأقول: كفاك سيطرة وتدخل فيما لا يعنيك. وصرت طوال الوقت لمدة 3 أعوام أحلل وأخطط لطرق تجعلني أواجه بها دون أن أخسره أو أخسر حبي له، رغم أني صرت مبتعدة عنه وحولت العلاقة إلى سطحية، ولا أريد أن أخسر الإنسان الذي أحببت. التحليل. بدل أن تتخذ قراراً صارماً بالمواجهة والوضوح وتتحمل نتائجه وتحرر نفسها من الخوف الذي يبطش بها، عاشت 3 سنوات في خوف من نتيجة خسارة أبيها وعاطفتها له ومن تحب. كلما انغمست بالبحث عن حلول تجد عقلها يجد مخاوف جديدة، فهي إن فكرت اليوم بمواجهة الأب بشكل صارم سيتحدث عقلها بخوف أن والدها سيتبرأ منها، وغدا إن أتت بفكرة مواجهة لطيفة قد يرد عليها العقل بأن أباها لن يستجيب لهذا الأسلوب وأنه مضيعة للوقت. في خلال هذا الوقت هي تعيش يوميا بمواقف تجعلها تكبت وتغضب
وتشتتها عن واقعها وتحرك النتائج الأسوأ بمخيلاتها، وهذا سيوصلها تدريجيا إلى كراهية أبيها، الأمر الذي تخافه وقد تنفجر فيه بنوبة غضب تجعله يبتعد عنها، وهذا أيضا أحد مخاوفها. لو لم تنغمس الفتاة بالتفاصيل والتفكير المفرط والأفكار الجزئية ما يريده عقلها، وركزت على الأفكار الرئيسية وشمولية الأمر، من حقي اختيار تخصصي وشريكي، وهي من حدودي الشخصية، ومهما كانت ردة فعل أبي سأتحمل النتيجة، لكن لن أعيش في كبت أو قلق مستمر يستنزف طاقتي، ولن أرضى بالسكوت عن حقي. واتخذت قرارا وعملت على الواقع لحلت المسألة. ربما لن يوافق أبوها، لكن هذا على الأقل سيجعلها تعمل بشكل عملي على الخطوة التالية، فنحن نستطيع التعامل مع الحدث، ولكن لا نستطيع التعامل مع مخيلة ما سيحدث. قاعدة أسرية: كلما ازداد تدخلك في حياة أبنائك الخاصة معتقد أو عمل أو نمط حياة أو علاقة بحجة أنك تعرف مصلحتهم، ازداد كبتهم عليك ونفورهم منك وقلت ثقتهم بك. يجب أن يخوض أبناؤك تجاربهم الذاتية ويعرفوا ما يناسبهم منها فيتبعونه، وما لا يناسبهم فيتركونه بمحض إرادتهم. يقول ديستوفسكي: الخطأ الأصيل أفضل من الصواب المقلد. مثال: يخاف أن يصارح الفتاة التي تعرف عليها في أول شهر بأنه لا يريد زواجا تقليديا، بل يريد فترة تعارف لا تقل عن 4 أشهر ليحدد طبيعة العلاقة ومدى توافقهما أولا، وهذا مبدأ من مبادئه. خوفه ناتج عن تعلقه فيها، وأنها ربما تسيء فهمه وتنهي العلاقة. وفي الآن ذاته هي تلاحظ أنها كلما سألته عن مستقبل العلاقة أجاب بأسلوب غامض، فبدأت تشعر بأنه ربما يتلاعب بمشاعرها، وبدأت تفكر بإنهاء العلاقة. التحليل: انغمس الشاب في الأفكار الجزئية التفصيلية المرتبطة بالخوف من توضيح مبادئه، لأنه يحمل جاذبية للفتاة ويخاف التخلي. بدأ يتصرف بطرق تظهر للفتاة أنه غير مكترث أو ليس جديا في التوجه. احتجزته مخاوفه وخلقت له واقعا، فالفتاة فعلا ستتخلى عنه الآن. ولو كان رجلا صاحب مبدأ وقيمة ذاتية ويعرف ما يريد لوضح قواعده ولم يخف من الثمن المدفوع، فحتى لو خسرها فهو كسب نفسه. ومن لا يقبل مفاهيمك من البداية فهو لا يحمل نفس التوجه. ولو طبق مبدأ التجاهل لمخاوفه لعرف الطريق الذي يناسبه منذ البداية، ولم يضيع وقته مع فتاة غير متوافقة معه، أو ربما كسب قلب فتاة ناضجة تعرف يقينا هذه المفاهيم. قاعدة عاطفية: فترة أول 4 أشهر لا تسمى علاقة بل تجربة تعارف، ولا يمكن تحديد جدية شخص مما يدعيه في هذه الفترة، فحتى لو ادعى أنه جدي قد يفقد اكتراثه، ولو ادعى أنه ليس جدا قد يحبك مع المواقف. ملفات مسجلة وكاميرا الفيديو: كل ذرة خوف تطرأ عليك من حدث تأكد أن العقل خزنها في سجل خاص مرتب ومنظم لكي يستخدمها ضدك يوما ما. فالخوف هو السلاح الذي يحافظ على العقل من خلاله على مألوفه، وفي بعض الأحيان يهاجمك بالمخاوف السابقة لكي يفصلك عن الواقع، وهذا كفيل بإيقاف أي رحلة تحمل أي صورة من التغيير. تخيل وكأن العقل مصور يحمل كاميرا تسجل كل سلوكياتك بالواقع وتقيس على السلوك أولا وثانيا وثالثا،
فمهما كانت الأفكار أو المشاعر التي تسكنك، سلوكياتك هي التي ستحدد للعقل حقيقتك. فإن قمت بأي فعل سواء فيه انسياق للمخاوف أو هروب منها، سيعزز العقل وجودها، لأنك هنا تعطيه إشارة بأن لهذا الخوف قيمة ويجب التركيز عليه بشكل أكبر. مثال: كان أبوها يخون أمها، وكانت تكره أن تكون يوما مثل أمها خاضعة صامتة أمام هذا التمادي. وحين كبرت كانت لا تأتمن الرجال في العلاقات، إلى أن أحبت شخصا وبدأت تثق به بعد مواقفه التراكمية، وصارت تشعر بأمان معه، ولكن عقلها دائما يذكرها بطفولتها وبكون الرجال خونة، فصارت تدخل معه بتحقيق تفصيلي كلما خرج، وتطلب أن يصور لها في أي مكان يذهب إليه، ليس من باب المشاركة بقدر باب الشك. وبدأت تتخيل سيناريوهات تكتشف فيها الخيانة وتندب حظها العاثر، وأنها في النهاية نسخة من أمها. ومع الوقت بدأ الشريك بالنفور وفقدان الاكتراث بها، إلى أن شاهدت محادثة له مع امرأة أخرى، فانهارت وفقدت نفسها في الاكتئاب. التحليل: الفتاة لم تتصالح مع تجربتها في الطفولة، ولم تعالج الصدمة النفسية الناجمة عن خيانة أبيها لأمها، وصار خوفها الأكبر أن تخان. خزن العقل هذا الخوف نظرا إلى أنها لم تتطرق له وتواجهه بصراحة، صارت تهرب من خوفها من خلال البعد عن الرجال كليا، عقدة الرجل. وكلما تجنبت الرجال أكثر بدافع الخوف، ازدادت قيمته في العقل، وعرف أنه سلاح مناسب سيستخدمه في الوقت المناسب. وبينما هي مع شخص يحبها ويتقبلها، وهذه ظروف غير متقبلة وغير مألوفة لعقلها الذي لا يثق برجل، فبدأ يخلق واقعا وهميا عن قصة خيانة غير موجودة، وتحركت سلوكياتها بالتحقيق والاتهام والمراقبة، وتعززت مخيلاتها بالنتيجة الأسوأ. وهنا بدأ عقلها بتسجيل سلوكياتها بالكاميرا وتعزيز الواقع الوهمي، فلو لم تستجب للأفكار بالسلوك لبدأ عقلها بالتراجع، لكن الاستجابة السلوكية هي ما جعلته يركز على الأمر. خوفها خلق واقعها التي تخاف منه، وللأسف هذه حقيقة الخوف المرة. فكلما خفت من شيء ما وعملت بسلوك يتواكب مع خوفك، ستجده يتجلى في واقعك بطريقة ما أو بأخرى. هل تعرف أن الفتاة بالقصة كانت تعيش بنشوة ألم عندما تتخيل أنها ستتعرض للخيانة، وتدور تفاصيل اكتشافها للأمر في عقلها؟ نعم، هذا ما يدعى بالتلذذ اللاواعي بالألم، وهو ينتج عند كل من تعرض عقله لظروف مؤلمة بالطفولة. قاعدة نفسية: الخوف يظهر في الأحلام وفي سردية الخيال، ومن يخاف من شيء لا وعيا سيسعى من دون قصد لخلقه في واقعه. قاعدة القيمة وسردية الخيال: كلما أعطيت مخاوفك قيمة أكبر استفحلت في السيطرة عليك، وكلما ازداد التفكير فيها كبرت وأخذت حيزا لا تستحقه. أي سلوك تقوم به بناء على مخاوفك يؤدي لإعطاء الموقف أكبر من حقه ويضخم الحدث، حيث إن العقل يريدك أن تضخم الحدث ليجعلك تغوص في مخيلات وسيناريوهات متعددة مرتبطة به. تمني أن يزول الخوف حتما سيزيد من حدته، فبمجرد أنك تتمنى أن يتلاشى، اعرف أنك قد أعطيت إشارة للعقل بأهميته، فتجده موجودا بشكل أكبر في واقعك. لو تمنيت ألا تفكر في دب أبيض، ستجد عقلك يفكر في الدب الأبيض طوال الوقت. مثال: دفع الإيجار الأول لمكتبه
وهو بداية عمله الخاص. كان قلقا بشأن قدرته على تغطية الإيجار الشهري لهذا المكتب، ورغم ذلك اختار مكتبا باهظ الثمن. فجأة بدأ يلاحظ أن العملاء لم يعودوا كالسابق، وبدأ خوفه من المادة يعظم ويدخل بسيناريوهات أنه سيفشل في عمله، مما جعله يتصرف مع العملاء بأسلوب الحاجة الذي ينقل لهم إحساسا أنه بحاجة لهم، وهذا يجعلهم ينفرون بشكل أكبر ويشككون بالقيمة التي سيقدمها، إلى أن اضطر إلى التخلي عن المكتب وإيقاف العمل نظرا إلى أن حياته أصبحت جحيما من كمية القلق المصاحب للخسائر المادية. التحليل: لو كان واثقا بنفسه وعارفا بأن القيمة تكمن فيه وليس بالمادة، وأن المادة وجدت لكي تستثمر بأي أمر يضيف إليك تجربة جديدة أو قيمة، لما توتر من خسارتها، ولكان واقعيا في سلوكه بتأجير مكتب معقول وليس باهظ الثمن، لكنه تسرع بسبب تشتته من القلق واندفاعه لكسب المال من العمل، ومن يتعلق بنتيجة لن يصل إليها. السر في العمل الخاص هو الاستمتاع بالرحلة التي من خلالها تخلق منتجا أو محتوى يضيف قيمة وسيأتيك الناس بشكل تلقائي. سلوكيات الحاجة مع العملاء مصدرها الخوف من فقد العمل والمادة، وصاحب القيمة لا يتصرف مع عملائه بهذا الشكل ولو خسرهم جميعا وأوقف العمل، لأنه يعرف القيمة المضافة مما يقدم. لو لم يضخم من قيمة المادة وأهمية الأمان المادي، وقرر المجازفة بواقعية والتركيز على الإنتاجية، لما سقط في فخ مخاوفه. الرغبة المخادعة ووهم الوحدة والمحاكاة العقلية. لأن دور العقل الأساسي هو الحماية، فمن صالحه أن يزجك بواقع وممر تسبح فيه بمخاوفك، وتنغمس في البحث عن حلول للمشكلة لتفادي الخطر، وشلل في تحليل ما حدث، وتفكير مفرط، فتدور وتدور في دائرة مفتوحة لا تستطيع الخروج منها. وفي هذه الفترة تكون منفصلا عن الواقع وعن التركيز على نفسك وتطويرها. أعتقد أنك أدركت الآن أن الاتصال بالواقع والتوجه للتطور العمودي أو الأفقي ليس من مصلحة العقل، لأن هذا التطور يشكل نوعا من الضغط والخطر والمواجهات التي لا يرى العقل فيها قيمة، فالقيمة بالنسبة له تكمن بالمألوف والثبات على ما أنت عليه من برامج وأنظمة. سيعطيك عقلك شعورا بالرغبة في التفكير والتحليل والبحث عن حلول والحديث والتطمين، وسيشعرك أن هذا أمر منطقي ومن خلاله ستنجو، لكنه الخدعة، لأن العقل ينتشي بالتفكير والمخاوف تتضخم بالمخيلة بمراحل عما هي بالواقع. قال الفيلسوف ميشيل: لقد كانت حياتي سلسلة من المخاوف التي لم يحدث معظمها، ومن يخاف المعاناة يعاني بالفعل مما يخافه. الحديث عن الخوف مع شخص واع لوضع حلولا واقعية والتخفيف من وطاءته ضرورة، لكن إعادة الحديث عنه مرة تلو الأخرى ستتحول إلى آلية بحث عن أمان وتسكين وتطمين. وللأسف هذا وإن نفعك بشكل مؤقت سيزيد من وضعك سوءا على المدى البعيد، لأنك أصبحت تعزز بالحديث قيمة المخاوف، كما سيعطيك شعورا وهميا يقول يجب أن تنعزل وتكون وحيدا لتفكر بالموضوع مليا لتحله. وهذا الشعور جزء من الحيل التي يطليها عليك العقل لكي يتفرد بك ويحتجزك في خيوطه. وهم الوحدة. بين ظهور الخوف أو المشكلة واتخاذ موقف فعلي
هناك فجوة يقنعك عقلك فيها بالانغماس بالتحليل، ولكن الفجوة يجب أن تتقلص إلى ما لا يزيد على 10 دقائق من التحليل الذاتي. شرح بالتفصيل في علاج الانهيار الشعوري وتكوين الصلابة العقلية أو المحاكاة العقلية من قبل المعالج، ومن ثم تعود للواقع لاتخاذ الموقف. المحاكاة العقلية هي مشاهدة محتوى أو قراءة كتاب أو الجلوس مع معالج يحاكي عقلك ويحاول تحطيم مخاوفك ويريك ما لا ترى، وهي عملية ضرورية لا بد لكل منا الحفاظ على وجودها في حياته لكي ينضج. لكن المخاوف تجعلك بحاجة إلى المزيد فالمزيد من المحاكاة، فبدل أن تتخذ موقفاً ستطلب جلسات أكثر فأكثر مع معالجك، أو أن تقرأ كل ما يتعلق بالأمر، أو أن تشاهد محتوى وراء محتوى من دون اللجوء للتطبيق، وهذا سيجعلك محتجزاً في بوابة الواقع الوهمي المرتبط بالخوف نفسه. مثال: أخاف ألا أتشافى من الاكتئاب. بعد مقابلتي لطبيب نفسي أقنعني أنه مرض عضوي كالسكر يحتاج إلى الدواء مدى الحياة لإعادة توازن النواقل العصبية، وبدأت أقرأ بعض الدراسات التي تؤكد هذا، وأبحث عن أشخاص تعرضوا للاكتئاب، وأكثر ما كنت أركز عليه كيف عاشوا حياة تعيسة بسببه أو بسبب الاستمرار في الأدوية المضادة للاكتئاب. نعم، قرأت بعلاجات سلوكية وتحليلية لمعرفة الجذور وتغيير نظرتي وأفعالي، لكنني خائف من الاحتجاز في هذا المرض، وصرت كلما جلست مع أعز أصدقائي الذي كان تشافى من اكتئاب يطمئنني ويريحني بأنني سأتشافى، لكنني دائما أريد الانزواء والتفكير في الأمر والبحث عن حلول ومقابلة الصديق، وصارت حياتي تدور في هذا المنحنى. التحليل صار يملك رغبة دائمة في التفكير بالأمر والحديث عنه والبحث فيه، ويبحر في فلك يؤكد مخاوفه ومن ثم يبحث عن تطمين مؤقت. هذه الدائرة دائما تكون واضحة في الوسواس القهري الفكري أيضا. خوفه من الاكتئاب والاحتجاز جعله يتصرف بطرق تؤكد أنه سيحتجز، فوجد دراسات أكدت مخاوفه دون البحث في الدراسات المعاكسة والتي تخالف ما قرأ. صدق الطبيب النفسي دون القيام ببحثه الخاص، لم يطبق أي علاجات أخرى ليتشافى واقعيا، فكل تصرفاته تجعله يحافظ على وجود الاكتئاب وتؤكد أنه اضطراب مزمن لا يزول. قاعدة طبية: لا تثق بأي مختص نفسي فقط لأنه درس هذا العلم، فالكثير من المختصين النفسيين يملكون انحيازا معرفيا لما يحفظونه بالمناهج الموضوعة مسبقا بلا تساؤل عميق بحقيقتها أو مصدرها. وللأسف أغلب المختصين العرب يعتقدون أن المناهج الموضوعة مقدسة، ولكن الطب متغير، وأما الطب النفسي فمرجعه الأساسي DSM قام على تصويت مجموعة أطباء، وسأكشف الكثير من الحقائق التي تخص مغالطات عالم الطب النفسي والعلاج النفسي في كتاب قادم. لا تثق بالدراسات قبل تفحصها، وأخذ أكثر من رأي مختص، فكثير من الدراسات ممولة من قبل شركات دوائية رأسمالية هدفها نشر أدويتها وليس صحة الناس. إن كنت تعتقد أن شركات الأدوية هدفها في المقام الأول صحة البشر، فأنت تعيش في عالم وردي منفصل عن الواقع، وبعضها يحمل مشكلات في الطريقة التي تمت بها، والكثير من الأطباء مستعبدين للمؤسسة الطبية وأوامرها. لا يوجد دليل علمي على أن مضاد الاكتئاب يعيد توازن نواقل عصبية مختلة بالتوازن مسبقا،
ولا يوجد فحص لتأكيد هذه الفرضية، وكون الناس يستجيبون بعض الأحيان لمضادات الاكتئاب لا يدل على صحة هذه الفرضية. فلو أعطينا الكوكايين أو الحشيش أو الأنفيتامين لشخص مصاب بالاكتئاب قد تتغير مشاعره، لكن هذا لا يدل على أنهم أعادوا توازن أي شيء. الاكتئاب ليس كالسكر وليس داء عضويا بقدر كونه رد فعل نفسي في المقام الأول، وبوابة للانفصال عن الواقع المؤلم، وللقاعدة استثناءات. المخاوف المنطقية والنبوءة الذاتية. قد يقول أحدكم: لكن يا طبيب، الكثير من المخاوف منطقية وواقعية، فكيف لنا ألا نخاف؟ نسبة ضخمة من المنطق الذي يتولد لدينا هو نتاج بيئتنا، الأسرة والمجتمع والمعتقدات والعادات، فما هو منطقي لك قد لا يكون منطقيا لغيرك لاختلاف تنشئته أو بيئته. كلما بدر منك سلوك كردة فعل على مخاوفك تأكد أنه سيساهم في تحقيقها بالواقع، واعرف أن تجنب خوف ما لن يحل المشكلة من جذورها ولن يزيل المصدر، وأن عقلك سيبحث عن خوف آخر من المصدر ذاته لاحقا ليواجهك به. مثال: يخاف أن يواجه مشكلة بالانتصاب مع شريكته بالجنس، وهذا لأنه سمع بالكثير من قصص الطلاق بسبب عدم الاكتفاء الجنسي عند أحد الشريكين. بدأ يأخذ هرمون تستيرون بجرعات عالية لكي تزيد من قوة انتصابه، وهذا ما جعل انتصابه ضعيفا مع شريكته، وبدأ يخاف من الجنس ويتجنبه. ذهب إلى طبيب ليعطيه مقويا جنسيا، ساعد لفترة، لكن الأمر ما يزال يسيطر على فكره، وصارت عملية الجنس عبئا على كاهله بدل أن تكون متعة. التحليل. الهوية الذاتية لمفهوم الرجولة المشوهة المرتبطة بالجنس وارتباطها ببيئته. فارتباط الجنس بالرجولة هو مفهوم موجود في بعض البيئات، ولو لم يكن موجودا في بيئته لما صنع الخوف من الأساس. بدر منه سلوكيات كردة فعل على خوفه، فأخذ التستيرون الذي إذا ارتفع لنسب عالية قد يتحول جزء منه إلى هرمون الأنوثة الإستروجين، والذي إذا وجد بنسب عالية سيؤثر سلبا على العملية الجنسية. والحل الذي أعطاه الطبيب سطحي، فالمقوي لن يحل جذر المشكلة ولن يتطرق لمصادرها. مثال: يخاف الجن والحسد بشكل مفرط، وهذا ما جعله يرى أن سبب عدم قدرته على الزواج هو أنه مسكون من جنية عاشقة، أو محسود من قبل أسرة أبيه الذين يكرهونه، ولا يستطيع النوم ليلا في الظلام لكونه يعرف أن الجن سيسيطرون عليه ويؤذونه في هذه الأجواء. التحليل. الإيمان بأي فكرة يمدها بقوة ويخلق لها واقعا في عالمنا. فلو كنت تؤمن بشدة بالأشباح وسكنت منزلا مهجورا مع صديق لك لا يؤمن بهذا، ستجدك تتلفت وتربط كل صوت في البيت بوجودهم ولن تستطيع النوم. على عكسه، فهو ربما إن سمع صوتا سيعتقد أن الرياح أو قطة مرت بقربه ويعود لنومه. الكلام ذاته ينطبق على الشاب بالقصة، فهو اختار أن يؤمن بما يقيده ويخيفه ولا ينفعه. وللأسف الكثير من البشر يختارون الإيمان بما يضعفهم وليس ما يجعلهم يعيشون في صلابة. ولا أنسى كيف مراجع كان يدافع بشراسة في جلسته معي أن الوسواس مرض عضوي ولن يستطيع الشفاء منه على الرغم من مشاركة تجربتي معه، وأنني تجربة حية لشخص تشافى من الوسواس. المجمع السكني والمؤجرون. تخيل دائما أن العقل مجمع سكني،
والمخاوف هم المؤجرون غير المنضبطون. كلما تركتهم دون مواجهة ستجدهم في تماد مستمر ومحاولة استغلال مساحات أكبر، وأنت مضطر إلى مواجهتهم في النهاية، إلى أن تصل إلى مرحلة تجبرهم فيها على الخروج من الشقة ولو تكبدت بعض الخسائر في العملية، لكنك ستربح سكنا خاصا لمن تريد أن تسكنه لديك. مثال: تعرضت للتحرش الجنسي وهي صغيرة من قبل خالها، واضطرت إلى أن تصمت بسبب تهديداته لها. صارت تكره جنس الرجال وتخاف من الجنس، وما زالت خائفة من الحديث عن الأمر، وتعتقد أنها إن تحدثت وعبرت عن مشاعرها ستعيد فتح جرح ضمد، وهي الآن تعاني نوبات الهلع من حين لآخر. التحليل: المخاوف المرتبطة بالجنس الآخر والعملية الجنسية هي مرتبطة بالتحرش، وإن لم يتم نبش الجرح القديم الذي ما زال يحمل خلايا سرطانية، ستظل عواقبه الوخيمة من مخاوف وتشوهات تسيطر على الواقع. الفتاة تعتقد أن الحديث سيؤلم، وهذا الاعتقاد صحيح، لكن ألم إعادة النبش للتشافي أرحم من ألم المخاوف المزمنة والكبت الذي نجمت عنه نوبات الهلع، كآلية للانفصال عن الواقع والهروب من مواجهة النفس. نظرية الإسفنجة: تخيل أن العقل إسفنجة والمخاوف زيت يسكن ثقوبها. إن لم يتم الحديث عنها وجعل مواجهتها أولوية، ستبدأ تتسرب داخل الإسفنجة وتكبر وتتضخم وتسيطر تدريجيا على واقعك وتخلق لك عقدا تعوق حياتك. مثال: تذكرت عندما كانت طفلة في عمر 9 سنوات أنها مارست الاستكشاف الغريزي مع أخيها البالغ من العمر 7 سنوات، وبعدما قرأت عن مفاهيم التحرش في سن المراهقة شعرت أنها متحرشة مجرمة تستحق العقاب، ولم تتحدث مع أحد في الأمر، فبدأ يكبر وسيطر تدريجيا عليها. صارت تشعر في عشرينياتها أنها شخص لا يستحق الاحترام ومزدوجة. بدأت تكره نفسها ودخلت في اكتئاب عميق من هذا الأمر. التحليل: نما الخوف في داخلها لأنها لم تتحدث مع شخص واع وتبحث بالمفاهيم السوية لما حدث. فالواقع أن الاستكشاف الغريزي يختلف عن التحرش، وهو ظاهرة يسقط فيها الكثير من الأطفال لقلة الوعي الجنسي، وأن عقدة الذنب والمحتال التي تعيشها هي كذبة خلقها عقلها ليجعلها تعيش بكراهية وسحق للذات. مثال: كان في بعض الأحيان يشعر أنه يتفحص شكل شريكته ويفكر بأنها ليست بالجمال الكافي، ومن ثم يدخل في شعور بالذنب اتجاهها ويحاول التصرف بأسلوب إرضاء مفرط لها، ولا يعرف سر الظاهرة التي تجعله في تفحص مستمر لملامحها ومحاولة دائمة لإقناع نفسه أن شكلها مناسب، لكن الخلل فيه. ومن ثم عقله يردد: أنت تستحق امرأة أجمل، ويبدأ بالشك في خياراته، وفجأة عندما يخرج معها يجد الكل يمدح بجمالها فيرتاح ويشعر بتقبل لها مرة أخرى. التحليل: لا يستطيع الرجل هنا الحديث بالأمر مع أي أحد، لأنه يشعر بالخزي والعار اتجاه شريكته التي يحبها ويحمل رابطة عميقة معها، فهو يتفحص بشكل لا واع شكلها بين الحين والآخر، لأنه يعاني عقدة الشكل التي تشعره بأنه شخص قبيح، ويريد أن تكون شريكته جميلة جدا بمعايير اجتماعية ليشعر بالقيمة. وكلما قل مستوى جمالها أو كان شكلها
لا يتوافق مع ما يصوره له عقله، يبدأ بالتفحص والشعور بأنه غير منجذب، ويصاحبه شعور بالسوء اتجاه هذه الإنسانة الصادقة. يعيش في صراع نفسي ويسكن ألمه بتقبل الناس لشكلها، ثم تعود الظاهرة بين الحين والآخر، ولو تحدث بها وفهم أبعادها لاستطاع اجتيازها بكل سهولة. الماضي مصدر الخوف. لاحظ في أغلب الأحيان أن المصدر الأساسي للخوف هو صدمة نفسية في الماضي، أو موروث فكري تم تلقينه سابقا، أو ملاحظة في بيئته كانت موجودة. لهذا يجب البحث في الماضي وتفريغ الكبت المرتبط بكل خوف، وهذا سيسهل تحطيم الخوف بالواقع. مثال: كانت أمه قلقة جدا بما يخص المادة، وتحاسبه بشكل مرضي على كل شيء يصرفه، وتكرر على مسامعه كونهم من عائلة فقيرة لا يملكون المادة، وعليه ألا يعتقد بأنه مشابه لأصدقائه في القدرة على الشراء. عندما كبر وأصبح مهندسا ذا راتب مرتفع، ظلت هذه الآليات تعمل من خلاله، وصار يتابع كل مبلغ بسيط يصرف، ويحاسب نفسه، ويخاف ويتوتر عندما يجد الرقم في حسابه قل، مما جعل شريكته تنفر منه. تحليل: لعلاج عقدة المادة لدى هذا الشاب، يجب أولاً تفريغ كبت الماضي، وشرح أن كل مفاهيم أمه كانت خاطئة، فنحن من نصنع المادة، ونحن مصدر الأمان وليس العكس. ويجب أن يفهم أن ما يعيشه اليوم سيجعله محتجزاً غير قادر على المغامرة، أو صناعة عمل خاص، أو احتواء شريكته مادياً، أو حتى التعامل مع ذاته كقيمة في المادة. لن يعرف كيف يدلع نفسه. طرق التعامل مع الخوف: 1. الاعتراف وتقبل النتيجة الأسوأ. يجب أن تقبل مشاعر الخوف ولا تكبتها أو تهرب منها، وكن مستعداً لأسوأ النتائج ولو كانت خيالية. 2. اكتب قائمة بأكبر مخاوفك، ثم اسأل نفسك: ما هو الشيء الذي ما زلت غير مستعد لمواجهته؟ 3. الأسلوب السقراطي في التعامل مع المخاوف هو عبارة عن مجموعة تساؤلات يمكن أن تضيفها على التحليل الذاتي. ما هي احتمالية حدوث هذا الخوف بالواقع؟ إذا حدث خوفك، كيف ستتصرف؟ وما الذي يمكن أن تفعله اليوم؟ ما هي الأدلة التي تؤكد أو تنفي احتمالية حدوثه؟ ما هي أسوأ أو أفضل الأحوال؟ ماذا ستنصح صديقاً لو كان بالموقف ذاته؟ تذكر أنك مهما واجهت الخوف على مستوى فكري، فأنت بحاجة ماسة إلى مواجهته بالواقع لتحطيمه. فخوفك من المواجهة مع الشخص المتمادي لن يزول، لأنك درست كثيراً أهمية المواجهة بقدر تطبيقك للمواجهة الفعلية بالواقع. مثال: معجب بفتاة، لكنه يخاف المبادرة لأنه يخاف الرفض وغير متقبل لحدوثه، وهذا يجعله يعيش في تعلق وهمي، يراقب تحركاتها ويتابع بالسوشيال ميديا، ومن ثم كون معها صداقة رغم أنه منجذب لها. لكن كل هذا لكي لا يتم رفضه. ولم تعرف الفتاة يوما بعاطفته إلا أن ارتبطت بآخر كان صريحا بإعجابه منذ اللقاء الأول. التحليل: لو كان متقبلا لنتيجة الرفض ومدركا أن الرفض ليس أمرا شخصيا، فقد ترفضه لأنه ليس نمطها بالشكل أو الشخصية، أو لأنها في علاقة عاطفية، أو لأنها غير مستعدة لخوض رحلة تعارف وارتباط. فللرفض قد تكون أسباب كثيرة، ومن يتقبل نفسه لا يخاف رفض إنسان. لو طبقنا الطريقة السقراطية في هذا الموقف، احتمالية الحدث 50%.
إذا تم الرفض يمكن أن يكمل في رحلته في المبادرات مع من يعجبه بلا أخذها بشكل شخصي. لا أدلة تؤكد خوفه. أفضل الأحوال أن تقبله وأسوأها أن ترفضه، وكلاهما أفضل من الصمت. سأنصح أي صديق بالمبادرة لأنها المفتاح ليعرف الحقيقة، ولأنه يجب أن يعامل مشاعره كقيمة. الرابع، البحث في الهوية الذاتية. إن كنت تريد معرفة ما تخافه فابحث عما تعرف نفسك به، فتعلقك بصورة معينة أمام ذاتك أو الآخر سيكون مقبرتك ومنبع مخاوفك. عليك التساؤل 1000 مرة بسبب هذا التعريف الذي تعيشه عمن أنت. التغيير الحقيقي لا يكون على مستوى الأفكار أو المشاعر أو السلوكيات بقدر كونه على مستوى الهوية الذاتية وتعريفك لنفسك. فلو سخر زميل لك من تخصصك أو عملك وكنت ترد بالتبرير وشرح نفسك، قد يحدثك المعالج السلوكي عن أهمية تغيير ردات فعلك، فلا أحد يستحق التبرير، لكن البعد الحقيقي للأمر هو كونك تشعر بالتهديد على هويتك الذاتية التي ترتبط بهذا العمل، فتجد نفسك تدافع بشراسة للحفاظ على الهوية. وتغيير ردة الفعل فقط لن تزيل تعلقك بهذا التخصص ودفاعك عنه كجزء منك. هل تعرف أن التحرر من الهوية هو صورة من صور الموت أو الاحتراق، لأنك تفضل ذاتك الحقيقية عن جزء كنت دائما تعتقد أنه يمثلك، وعن كل تعلق ربطته بتعريف نفسك. ملاحظة تاريخية: الفينيق هو الطائر الناري الذي يحترق ثم يعيد تجديد نفسه من رماده، وهو رمز لرحلة الإنسان إلى ذاته. وفي مقولة شهيرة لنيتشه: يجب أن تكون مستعدا للاحتراق بناره، فكيف لك يا ترى أن تبعث من جديد إن لم تتحول إلى رماد أولا؟ لو كان باستطاعة الإنسان أن يعيش حياته بشكل جديد، أن يصحو ذات صباح صافيا هادئا ويحس أنه يبدأ من جديد. الخوف هو وهم، وكل ما يرتبط به يرتبط ببوابة واقع وهمي يجعلك تصدقه وتتبعه وتكون عبدا مملوكا لا سلطة لك، ويستنزف طاقتك وعالمك. كل خوف هو إشارة على شريحة من شرائح هويتك الذاتية المزيفة، وهو مدخل لتعرف من أنت بالحقيقة. كلما قل تعلقك بالحياة تلاشت مخاوفك. 5. إحدى طرق مواجهة المخاوف هو كتيب المحاكاة العقلية. صناعة كتيب خاص بالردود المنطقية المعاكسة لمخاوفك ضروري. فما إن تهاجم هذا الشاب عقدة المادة، عليه فورا أن يفتح هذا الكتيب الذي جمع فيه مجموعة من المفاهيم السوية التي تخص المادة، التي ستعيده لوعيه وتجعله قادرا على تحطيم العقدة. مثال: يراقب أخته حين تخرج من المنزل ويجبرها بساعة معينة لتعود، ويتدخل في قرارها بالسفر لوحدها، وحين عرف بوجود علاقة حب في حياتها ضربها إلى أن أخذته لقسم الشرطة لتوقيع تعهد أخافه وجعله يحترم حدودها. التحليل: جزء من هويته مفهوم مشوه لتعريف الرجولة، ويرتبط بكون الرجل فوق المرأة، عقدة الذكورية، وأن شرفه في جسدها، وأنه يجب أن يتسلط عليها لتشعر برجولته. خوفه على هذه الهوية جعله يتصرف على هذا النحو، رغم أنه يملك علاقة عاطفية، ويعرف أننا في عصر نادرا ما تجد شخصا لا يكون في علاقة قبل الارتباط، لكن لا يستطيع تقبل كونه اكتشف الشيء ويجب أن يصمت أو يحاور فقط، وأنه
إن لم يضربها فهو ليس رجلا. ربما لن يلاحظ يوما كون هذا المفهوم للرجولة له أثر سلبي عليه وعلى علاقته بكل فتاة يحبها، سواء كانت أخته أو أمه أو شريكته، إلا إذا اتصل بتجربته الذاتية وأعاد تحليل ما يمر به. إن حاول التخلي عن مفهومه المشوه بعد التجربة، ستجد المجتمع والأسرة يقفون في طريقه، فهي حرب صعبة، ولهذا هي نوع من الاحتراق. مثال: تشارك أختها الكبيرة بكل أسرارها بحثًا عن تقبل أختها رغم علمها بأن أختها لا تتقبلها، ودائمًا تشعرها بأن خياراتها غبية وغير موزونة وتشككها بقراراتها. التحليل: الهوية هنا هي الأخت الصادقة، ولتحافظ على هذه الهوية تتصرف بآلية الكتاب المفتوح لتبحث عن التقبل. وتذكر، إن بحثت عن تقبل إنسان مهما كان قربه لن يرى القيمة فيك، لأنك لا تراها بنفسك. جزء آخر من الهوية هنا هو كونها شخصا غير قادر على اتخاذ القرارات وحده، وأن أختها الكبرى بالتأكيد تملك خبرة أكبر. معادلة تحليلية: الطريقة الأكيدة للفشل بالحياة هي أن تكون مكبلا مشلولا بمخاوفك. مخيلة النتيجة الأسوأ التي تجعل الإنسان يخاف أسوأ النتائج، ويتخيل أبشع السيناريوهات ويعيشها قبل حدوثها، وهي آلية دفاعية خلقها العقل للبشر الذين قاسوا آلاما منذ طفولتهم وتعرضوا لصدمات لم يكونوا قادرين على صدها أو ردها. كم هو مؤلم أن تعيش الخوف قبل حدوثه، بل هو أشد وطاءة من الحديث ذاته. وكم هو مؤسف أن من يعيشون بهذه المخيلة بطريقة ما أو بأخرى سيقومون بالمساهمة في خلقها في واقعهم. كما هو مصير محزن أن تشعر بخيبة الأمل من إنسان قبل حدوثها، أو بتخيل من آخر وهو ما زال بقربك، أن تخاف فقد إنسان وهو يحبك، أن تستشعر الفشل في عملك الخاص وهو في أوج انطلاقته. أي قرار يبنى على خوف فهو باطل. قبل أن تتخذ أي قرار مصيري في حياتك، تأكد أن مصدره ليس الخوف، بل الشجاعة ومعرفة قيمة نفسك. التجربة السابقة هي المفتاح الذي يجعلك تشعر أنك قادر على التغلب على الخوف في المرات القادمة. فمن يخاف الحديث مع الغرباء سيشعر تلقائيا بانخفاض حاد في هذا الخوف إن خاض تجربة واحدة تثبت لعقله أنه قادر على الشيء. العقل يراقب أفعالك ثم أفعالك ثم أفعالك، فإن كنت شخصا يخاف التخلي وقرأت 100 كتاب في عقدة التخلي، لن يغير هذا رأي العقل فيك بقدر موقف في الواقع تشعر فيه بالتهديد بالتخلي ولا تخضع لما يمليه عقلك من مخاوف. حين يهاجمك أي خوف لا تتفاعل معه وتأخذ ردة فعل سريعة. كن استباقيا في رؤيتك عن كيفية مواجهته بحكمة أو تجاهله بعد الاعتراف بوجوده. حاول ألا تنسحب نتيجة حدوثه وتنغلق على نفسك، بل تابع التوجه للأمام. تسهل عليك تحطيم مخاوفك إن كنت في وضع الخطر. التجربة الشخصية: يوما ما قرأت مقولة أثرت بي وجعلتني أتساءل كثيرا في طبيعة العقل البشري الذي لا يزال يحمل الكثير من الغموض رغم محاولات العلماء تفسيره بشتى الصور. كانت المقولة كالآتي: اعتزل ما يؤذيك. وأول ما فكرت فيه هو نفسي، فكيف يا ترى يعتزل المرء نفسه؟ أنا شخص يؤمن بالملاحظة والتجربة الذاتية، وأعرف أن الدراسات قاصرة وساهمت في احتكار الطب لمؤسسات تملك الكثير من مصادر الدخل، وتهميش
دور الطبيب الفرد. فاليوم من ملاحظتي لآلاف الحالات وجدت تفسيرات وإجابات لكيفية عمل العقل في جوانب ربما لم تكتشف بهذا الوضوح، ككونه صمم كعدو وليس كصديق، وكونه يؤثر في الواقع بطريقة ما، لكن لا أستطيع القيام بالدراسة لأنها تتطلب التمويل والإعداد والقبول من مؤسسات كبرى قد لا تكون استنتاجاتي في مصلحتها. ويتفق معي الأطباء المتفردون، فيوم شاهدت محاضرة لطبيب في التخصص الرياضي تحدث عن اكتشافه لمواد تسرع من شفاء الأوتار بناء على آلاف التجارب، لكن هذا غير معترف به لعدم وجود دراسة. للأسف هكذا تم احتكار الطب وإسقاط تجربة الطبيب وتحويل الأطباء إلى عبيد لنظام يرددون ما يحفظون ولا يفكرون في التجربة ذاتها. لهذا إن أردت زيارة طبيب في أي تخصص فأنا أبدأ باختباره ورؤية عقليته، إن كانت حفيظة استعبادية أبتعد، أما إن كان يتحدث عن تجربة إدراكية وتقييمه الخاص لها أثق به. عندما زرت أكثر من طبيب عظام بروفيسور في بريطانيا كان يعيد علي أن الدراسات أثبتت أن العملية لن تفيد في حالتك. ثم قابلت طبيبا في الكويت قال لي من تجربتي الذاتية لاحظت تحسنا يفوق 80% في عملية، وأنا واثق بالنتيجة رغم الدراسات. وفعلا كتفي اليمين صارت أشبه بالطبيعي بعدها. أحاول كل يوم أن أتجرد من الهوية الذاتية، فلا يهمني إن أخطأت كطبيب، سأعترف وأصلح الخطأ بدل التشبث بآرائي لكون الأمر يرتبط بهويتي. وحاولت أخذ فترات استراحة من رياضة كمال الأجسام والتنويع في رياضات أخرى لكي لا يكون جزءا من هويتي كوني صاحب العضلات. ومع شريكتي لا أحاول أن أكون مثاليا، وأعرف أني قد أتصرف بطرق منفرة، فأعترف وأغير سلوكي بدل التمسك بصورة الرجل الجذاب. أعرف اليوم أن الهوية الذاتية كذبة نعيشها في هذا العالم، ولا هوية صالحة غير القيمة الذاتية. الهوية تجعلك مقيدا بدور معين ومتوقعا في كل سلوكياتك، وهذا أيضا غير جذاب ويحتجزك في نمط واحد. كان عندما يسيطر علي خوف ما أنغمس في البحث عن حلول وبالحديث مع معلمتي عنه والتفكير فيه، وهذا كان يجعلني مشتتا منفصلا عن واقعي وغير مركز في إنجازي أو في عاطفتي مع أسرتي الروحية أو شريكتي. كلما اتصلت بمبدأ التجاهل بعد قراءة كتيب المحاكاة والحديث مع معلمتي أجد نفسي بسرعة اتصلت مرة أخرى بالواقع رغم الإغراءات العقلية بالتفكير المفرط. مخاوفي الكبرى هي فقد من أحب، وهذا كان يجعلني أتصرف أحيانا بإرضاء مفرط مما يفقدني جاذبيتي. فلاحظت وأدركت أن تحطيم الخوف من الفقد يكمن في العمل اليوم على إعطاء شريكتي أكبر مع قيمة مع الحفاظ على حدودي. وأحد مخاوفي الأخرى هو دخولي بغرور ذاتي وسيطرة مشاعر كوني عالما في مجالي ولا منافس لي، وهي خدعة ستجعلني أتعلق بصورة ولا أتصل بالتجربة الواقعية، وأفقد تواضع المفكر الحر الذي يعرف أنه لا يعرف شيئا مهما ملك من المعرفة. وربما دخولي في تنافسية مرضية مع المختصين بالمجال لأثبت أني بمستوى آخر، وهذا كذب على الذات قد أسقط به. الخوف من الإصابات وعدم قدرتي على الإكمال في تطوير جسدي بسببها، ولتحطيم هذا الخوف كسرت الصورة أولا، وثانيا بدأت التنويع في الرياضيات
والتأهيل بالعلاجات الطبيعية وفهم جسدي، وما زلت أطوره لكن بحكمة، لأني أعرف أن المخاوف تخلق الواقع. أحاول دائما أن أعاكس مخاوفي بتصرفات غير منطقية. أعظم وأصدق مثال على شخص حطم الهوية الذاتية بل وسحقها هو جلال الدين الرومي، حين عرف بوجود شخص حكيم بالمدينة وهو شمس الدين التبريزي، فطلب منه أن يكون له معلما، فرفض شمس إلا على شرط أن يوزع جلال الخمر على أبناء المدينة التي كان يعرف فيها بالشيخ الجليل، فوافق وتشوهت سمعته في أرجائها وصاروا يدعونه بالمنافق. لكن حين عاد لشمس قال له: الآن أنت حر ونستطيع البدء في الرحلة. ولن يدرك معنى هذا الحوار إلا القليل من البشر. القانون: العقل عدوك، فهو يريد الحفاظ على مألوفه ولا يريد أي تغيير عن الوضع الحالي، بل وسيعتبر هذا التغيير خطرا ولو كان إيجابيا. يعمل العقل على نزعة البقاء لك كجسد ولهويتك الذاتية كنفس، وستجده يخلق الخوف من العدم لكي تظل تسبح في هذا الفلك ذاته. الخوف هو السلاح الفتاك الذي يستخدمه عقلك لكي يحافظ عليك بلا تطور. كلما حاولت تحليل الخوف وحل المشكلة المرتبطة به والحديث عنه، احتجزت أكثر بخيوط العنكبوت وغرقت في رماله المتحركة. كلما أعطيت قيمة لخوف ما بتصرفاتك أو كلماتك، ازداد تأثيره على واقعك وخلق واقعا وهميا خاصا به. الاعتراف بوجود الخوف وتقبل أسوأ النتائج وتطبيق مبدأ التجاهل سيحميك على المدى البعيد من براثنه. إن أبقيت الخوف سرا سيكبر، وإن حاولت تجنبه سيطاردك لوقت لاحق. مخاوفك ستخلق واقعك. إن لم تقرأ هذا القانون 5 مرات على الأقل لتفهم أبعاده في التطبيق، ولا تنسى أن الفراغ هو محفز أساسي للخوف. تساؤلات وورقة عمل. أريدك أن تأخذ وقتك للتأمل في جميع الحقائق التي تم ذكرها في الأعلى، وللقيام بذلك اسمح لي أن أقدم لك التساؤلات حتى لا يكون كل هذا مجرد كلام نظري. أمسك بورقة وقلم وابدأ في الإجابة عن التساؤلات التالية. السؤال الأول: اكتب قائمة لمخاوفك، رتبها حسب درجة شدتها بهرمية من الأقل إلى الأعلى. تساءل: كيف لها تأثير على سلوكياتك؟ كيف ترتبط بهويتك الذاتية؟ السؤال الثاني: لاحظ كيف تخلق واقعا في عالمك مرتبطا بهذه المخاوف. اذكر بعض المخاوف التي تحققت في عالمك وفكر كيف حدث هذا. السؤال الثالث: هل تستطيع ربط ماضيك بمخاوفك الحالية؟ اذكر مواقف مررت بها في الماضي قد تكون ذات صلة بمخاوفك اليوم. السؤال الرابع: هل لديك كتيب خاص لتدوين الأفكار المعاكسة لمخاوفك وتعمل على إضافة نقاط جديدة إليه بين الحين والآخر؟ وجود هذا الكتيب ضرورة وليس خيارا، وأنصح ببرنامج مايكروسوفت وان نوت شخصيا لاستخدام هذا الكتيب. السؤال الخامس: هل هناك خوف لا تستطيع أن تبوح به لأحد، أو مخاوف تسكنك تحاول تجنب الحديث عنها ولا تريد مواجهتها؟ تأكد أنه إما سيكبر بداخلك وإما سيطاردك، فلا بد أن تتحدث فيه مع مختص. السؤال السادس: هل تشعر برغبة بالتفكير المفرط والانغماس في البحث عن حل أو الحديث عن خوف معين؟